السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، كثير من الشباب اليوم يطمحون بأنه يصير عندهم شركتهم ويصير عندهم المال والقوة، وكل هذا الشيء جميل في مخيلتهم الصغيرة. ولكن في الجهة الأخرى عشان الشاب الطموح هذا ينجح لازم مقابل 11 شخص يفشلوا، أي بما يعني أكثر من 90% من رواد الأعمال اليوم بيفشلون. النسبة هذه كانت جدا كبيرة وصادمة بالنسبة لي، فبدأت أبحث أكثر إيش الأسباب اللي تخلي رواد الأعمال يفشلوا. وجدت إنه في بعضها أمور تقنية، أمور لها علاقة بالتسويق، وفي سبب وهو لربما يكون أكبر إنه عدم احتياج للفكرة من أساسها. ولكن في سبب صغير أو بسيط دائما ما يتم تجاهله بشكل أو بآخر. هل الشخص هذا مؤهل بأنه يصير رائد أعمال؟ أو هل هو لديه العقلية الريادية؟ احنا للاسف تربينا بشكل خاطئ من الصغر، وانا ما قلت تربينا بشكل خاطئ انا لا اقصد لا الاباء ولا الامهات، ولكن تم وضعنا في نظام في المدارس وفي الجامعات تمت معاملتنا فيه جميعا على اننا شخص واحد ننفذ الامور بنفس الطريقه باطار يرسم لنا شخص اخر، وكل هذا يتم تسليمه في نفس التوقيت. وهذا الشيء يمكن قتل بعض الابداعيه والقدره على التفكير خارج الصندوق عند الشباب. واليوم المشتتات والمتغيرات جدا سريعه وكثيره، فعلى سبيل المثال تطور الفكرة بحد ذاتها أصبح جدا سريع. اليوم ممكن أنت في بيتك بجهاز لابتوب بسيط تسوي لك موقع إلكتروني، حساب على السوشيال ميديا، وتبدأ تبيع منتجات لعملاء أنت ما قد قابلتهم قبل كذا، وتوصلهم المنتج، وأيضا تأخذ ردة فعلهم عن هذا المنتج. وكل هذا في كم؟ أسابيع إلى أشهر. في السابق الموضوع كان يأخذ أكثر من كذا بكثير، وهذا كان طبيعي ومنطقي خصوصا لضعف التقنية وقتها، وأيضا الوصول للمعلومة اليوم جدا سهل وسريع. طيب، فهذه المشتتات أصبحت تأثر مو بس على عملنا، أيضا على حياتنا الخاصة. فسألت نفسي مين أفضل الناس تعاملا مع هذه الأمور؟ فوجدت أن رواد الأعمال الناجحين هم أفضل الناس. بس قبل ما أقول لكم ليش، خلينا نوريكم الفرق بين الشخص ذو العقلية الريادية والشخص ذو عقلية الموظف التقليدية. خلينا نعرف العقلية الريادية. هي عبارة عن كلمتين، نمسك الكلمة الأولى ألا وهي العقلية. إيش هي العقلية؟ هي طريقة تفكير الإنسان. صح؟ غلط. العقلية هي المحرك اللي بداخلنا جميعا، اللي منه إحنا نبدأ نتخذ أفعالنا وتصرفاتنا بناء عليه. فهي مجموعة من المبادئ، معتقدات وتجارب إحنا خضناها في هذه الحياة. طيب، كيف نقدر نجمع بين الشخص؟ يعني لما نجمع الكلمتين هذه مين يطلع لنا؟ هو شخص عنده مهارات معينة وفنان في اقتناص الفرص، والشخص هذا إذا سقط أو انتكس يعرف يقوم مرة ثانية عشان يحقق هدفه. والعقلية في لها جزئين أساسيين بيأثروا فيها، في عامل داخلي وانت لك كامل القدرة في التحكم والتأثير فيه، وفي عامل خارجي ولكن أيضا عندك القدرة بالتأثير عليه باختيارك للناس اللي انت تماشيهم واختيارك للتجارب اللي تخوضها في هذه الحياة. بينما في الجهة الأخرى عقلية الموظف التقليدية، يمكن المعيار أو أحد المعايير الأساسية عنده في اتخاذ الوظيفة هو سؤال: كم الراتب؟ هذا أهم سؤال بالنسبة له قبل ما يعرف إيش هي الوظيفة، إيش هي الشركة، إيش القيمة اللي حتطلع من وراء هذه الشركة. يسألك كم الراتب. لربما تكون عنده معايير ثانية ولكن هذا الأهم بالنسبة له. بالنسبة للشخص الريادي، بالنسبة هو القيمة المضافة اللي راح يعطيها من خلال هذه الوظيفة. إيش أنا أقدر أقدم من خلال هذه الوظيفة بحيث أقدر أفيد المجتمع وأترك أثر. خلونا نعطيكم مثال لنفس الشخصين اللي توظفوا في هذه الشركة وعندهم مشروع وتسليمه بعد أسبوع. الاثنين شعروا بأنه باقي يعني أو حيتأخروا عن تسليم المشروع. فيجيك الشخص ذو عقلية الموظف التقليدية يستغل باقي الفترة في إيش؟ بأنه يفكر في أسباب وأعذار عشان يقولها لمديره لما يجي وقت التسليم. الشخص الريادي راح يوقف الخطة اللي هو ماشي عليها ويغيرها تماما ويتكيف مع خطة جديدة عشان يقدر يسلمها في موعدها، وممكن يروح لمديره ويقول له تعال ساعدني، أنا أحتاج أنفذ هذا المشروع في وقته وما فيها أي خطأ. اليوم يمكن في خلينا نقول رواد الأعمال حياتهم بشكل كبير قائمة على الضبابية وعدم الوضوح، على عكس الشركات الكبيرة ممكن تحط لك خطة لمدة سنة، سنتين، 10 سنين، ممكن توصل ل50 سنة. رائد الأعمال المسكين يمكن الأسبوع الجاي ما يعرف إيش حيصير له، ممكن يقفل البزنس حقه من أساسه.
لانه ما يعرف مين العملاء اللي حيقابلهم، كم حتدخل له فلوس، كل هذه بالنسبه له مجهوله. مين اللي ينجح فيهم؟ اللي يعرف يتكيف مع الوضع اللي هو فيه ويستغل الفرص في الوقت الصحيح، وكل هذا بانضباط كبير. اليوم يمكن في مجتمعات تتكلم بلسان ريادة الأعمال، وأشخاص يتكلمون بلسان ريادة الأعمال، وهذا حق لهم، ولكن الفكر بحد ذاته ليس حكرا عليهم. فاليوم احنا عندنا أمثلة من أشخاص رياديين في مجالات مختلفة دون أن يكون عندهم مشاريع ريادية. فعلى سبيل المثال لو سألتك الآن مين في مدرس أو دكتور مهما ما طال بك الزمن مستحيل تنساه، حيخطر في بالك كم شخص؟ ليش؟ لأنه كان مختلف تماما في طريقة تعليمه لك. بالنسبة له التعليم ما هي مهمة أديها، هذا هو الدرس والسلام عليكم. بالنسبة له هدفي إن أنا أضيف لك قيمة، فهنا اختلاف في فكره وفي هدفه. أيضا كموظف تجد أشخاص في مشاريع معينة، في أشخاص معينين هم اللي يتم تسليمها لهم، لأنه أنت متأكد أنه راح ينفذوه بأفضل طريقة في الوقت المناسب. وفي مثال أنا ما أقدر أسيبه واللي هو أساسنا جميعا، ألا وهو الأم. الأم تعودنا دائما أنها تربي ويكون عندها مجموعة من الأطفال تربيهم، تضطر تتعامل مع مشكلة كل شخص فيهم بشكل شبه يومي وعلى مدار سنين، ومع ذلك تنجح بأنها تبني جيل واعد. اليوم فرصة لنا أنه نبني عقليتنا الريادية كمجتمع، بحيث نصبح أشخاص أفضل وأيضا موظفين أفضل. مرة أخرى أنا هنا رسالتي ليست بأنه الجميع يصبح رواد أعمال ويبدأوا يأسسوا شركاتهم، ولكن بناء العقلية الريادية راح يساعدنا بشكل كبير بأنه نصبح مجتمع أفضل بكثير. وأختم بالآية القرآنية: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. شكرا جزيلا.